السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي فيغور دو ستيل. دونك لي فيغور دو ستيل كما كتعرفوا كاين بزاف ديال لي فيغور دو ستيل، ولكن اليوم غنشوفوا اربعه ديال لي فيغور دو ستيل. دونك لي فيغور دو ستيل كاين بزاف، دونك ما يمكنش غنشوفوهم في فيديو واحد، ولكن اليوم غنبداو باربعه ديال لي فيغور دو ستيل اللي هما لا كومباريزون، المقارنه والتشبيه، لا ميتافور الاستعاره، حنا غنقراو التعريف ديال كل فيغور دو ستيل ونعطيو دي زيكزامبل، لا بيرسونيفيكاسيون التشخيص، وفي الاخير غنشوفوا ليبربول اللي هي المبالغه. alors نبداو بلا كومباريزون او المقارنه والتشبيه. alors la comparaison c'est comparer هي مقارنه او rapprocher تقريب دو زيليمون ديال العناصر، اما يكونوا دو شوز دي زوبجي دي بيرسون، اما كنقارنوا ولا كنشبهوا اما اشياء اشخاص. لو بوت شكون هو الهدف ديالنا من هاد لا كومباريزون؟ سي دو رولوفي لي ريسومبلونس، هو اننا نستخرجوا ونشيروا الحوايج اللي كيتشابهوا et les différences والاختلافات. Pour faire une comparaison, on utilise des moyens appelés outils de comparaison. باش كندير مقارنه كنستعمل واحد لي زوتي، واحد الادوات اللي كيسموا لي زوتي دو كومباريزون، حنا غنشوفوهم دابا. alors المقارنه او التشبيه هو تقريب عنصرين لجرد واستخراج ما هو مشترك ومختلف بينهما بواسطه اداه تسمى اداه المقارنه. alors les outils de comparaison، ادوات المقارنه والتشبيه، شكون هما لي زوتي، شكون هما الادوات اللي كنستعملوا باش كنديروا لا comparaison. donc nous avons comme, identique, tel, pareil à, semblable à, ressembler à, plus que, moins que, aussi que et autant que. donc ما تنساوش كاين بزاف ديال لي مويان وديال لي زوتي دو كومباريزون، هادو اللي درت انايا هما اللي اكثر استعمالا، اما كاين بزاف ديال لي زوتي الادوات اللي كنستعملوهم في التشبيه. دونك عندنا كوم هي مثل، ايدونتيك متشابهين، تال باراي ا، سامبلابل ا، ريسومبلي ا. فيديو اخر ان شاء الله غنشوفوا، غنديروا فيديو ان شاء الله على لا كومباريزون بوحديتها، وغنحاولوا نشوفوا كيفاش غنستعملوا هاد لي زوتي ونديروا دي زيكزارسيس pour mieux comprendre. غنشوفوا مثلا دي زيكزامبل، غنشوفوا الامثله، غنشوفوا دي فراز فيهم لا كومباريزون. alors ma mémoire était comme une cire fraîche. هنا فهاد لا فراز عندنا لا كومباريزون حيت عندنا لو موين كوم، دونك هنا كوم كيعني مثل، دونك عندي هنايا مقارنه او تشبيه. دونك هاد لا فراز كنقولوا فيها اون كومباريزون. الا تسولناش من فيغور دو سي كاين فهاد لا فراز نقولوا سي اون كومباريزون. Deuxième phrase, mon père a acheté une lampe identique à celle de Fatma Bzouya. Fait la phrase, il y a la comparaison, est-ce qu'il y a le moyen identique. Donc la première phrase est comme, la deuxième phrase est identique. Troisième phrase, ce garçon ressemble à son père. الطفل كيشبه الاب ديالو. دونك عندنا هنايا le verbe ressembler اللي حتى هو واحد l'outil de comparaison. La quatrième et la dernière phrase, Zineb est plus âgé que Sidi Mohamed. Donc on a la comparaison et l'outil utilisé, l'adat l'istamna, il y a plus que. Ça y est, donc on les quatre phrases, on a la comparaison. Chaque phrase on a l'outil de comparaison. La première phrase comme, deuxième phrase identique, troisième phrase ressemble, quatrième phrase plus que. Donc faire de la phrase, la figure de style il y a la comparaison. كما قلنا la comparaison كنديروها كيخصنا نستعملوا واحد الأداة كنسميوها باللغة الفرنسية un outil de comparaison. Maintenant ندوزو la métaphore اللي هي الاستعارة. Donc شكون هي la métaphore؟ Alors la métaphore c'est aussi هي أيضا comparer ou rapprocher deux éléments. كنشبهوا جوج ديال les éléments إما deux choses, deux objets ou bien deux personnes. بحال la comparaison, mais ولكن sans utiliser un outil de comparaison. في الاستعارة في لا ميتافور ما كنستعملش ديك الأداة ديال لا كومباريزون اللي شفنا في لا كومباريزون. دونك هنايا لا ميتافور هي واحد لا كومباريزون mais sans outil de comparaison.
الاستعارة دونك هي تقريب عنصرين لجر واستخراج ما هو مشترك ومختلف بينهما بدون وجود أو استعمال لأداة المقارنة. احنا غنشوفوا واحد ليكزومبل. ليكزومبل اللي غناخدو هاد لا فراز ما ميموار était comme une cire fraîche. دونك عندنا شنو هاد ليكزومبل؟ هذا سي اون كومباريزون حيت عندنا كوم، ولكن شوفوا معايا هاد لا فراز الثانية ما ميموار était une cire fraîche. هنا في هاد لا دوزيام فراز حيدنا كوم. شوف لا فراز الأولى، شوف لا فراز اللي تحت. لا فراز الأولى فيها كوم، هذيك سي اون كومباريزون. دوزيام فراز حيدنا كوم، ما بقاتش كومباريزون، ولكن هنا غتولي تسمى سي اون ميتافور. صايي فهمتوا؟ دونك الفرق ما بين لا كومباريزون و لا ميتافور، لا كومباريزون كيكون عندي الأداة ديال المقارنة، لوتي دو كومباريزون اللي هما كوم، tel que, ressembler, pareil à, etc. ولكن في لا ميتافور كيكون عندي مقارنة وتشبيه، ولكن لوتي دو كومباريزون ما كاينش، أداة ديال التشبيه ما كايناش. دابا ندوزو لا بيرسونيفيكاسيون أو التشخيص. Voilà. شكون هي لا بيرسونيفيكاسيون؟ سي attribuer des traits humains à un objet ou à un animal. فاش كنعطي صفات إنسانية ديال الإنسان لواحد الجماد شيء ولا حيوان، هنا كتسمى لا بيرسونيفيكاسيون. الوغ التشخيص هي إعطاء صفات إنسان لشيء، لجماد أو حيوان. احنا غنشوفو دي زيكزامبل. Alors le premier exemple, le vent chantait dans les branches. Le vent chantait dans les branches. الريح كتغني. هنايا شونتي الغناء هذه واحد الصفة بشرية. دونك هنايا لو فون الريح عطيتها صفة إنسانية ديال الإنسان. دونك هنا غنسميو هاد لا فراز أو بيان لا فيغور دو ستيل سي اون بيرسونيفيكاسيون. دونك لا بيرسونيفيكاسيون هي كنعطي الجماد شيء حيوان صفة ديال الإنسان. دوزيام فراز c'est un paysage riant. C'est un paysage riant. هذا منظر مبتسم ضاحك. دونك فاش كنقول هذا منظر ضاحك دونك غيون لو فيرب غير هذه صفه ديال الانسان، ما يمكنش نقولوا بيزاج غيون، ولكن لا عندنا سي اون بيرسونيفيكاسيون. Troisième phrase, les feuilles crient sous nos pas en automne. Les feuilles crient، الأوراق تصرخ. هنا crier لو فيرب crier الصراخ هو صفه ديال الانسان، دونك ما يمكنش نقولوا لي فeuilles crient. دونك هنا سي اون فيغور دو ستيل واحد التعبير مجازي اللي هي la personnification. La dernière phrase, la bouilloire chantait. المقراج كيغني. دونك هذه واحد لا فراز اللي كاينه في لا بواط ا ميرفي. دونك la bouilloire chantait, le verbe chanter هذا c'est un trait ou bien un caractère humain. la bouilloire chantait الغلاي ولا المقراج كيغني. دونك الغناء هذه صفه انسانيه. دونك في هاد لي 4 فراز دونك عندي des personnifications. Donc on a la personnification تشخيص جاي من personne يعني كنعطي لشيء جماد حيوان شي صفة ديال الإنسان. آخر figure de style, la dernière figure de style هي l'hyperbole هي المبالغة. Donc l'hyperbole c'est frapper l'imagination en exagérant une réalité. يعني l'hyperbole المبالغة هي فاش كنحاول نثير الانتباه والخيال ديال شي واحد en exagérant une réalité. واحد الحقيقة عندي كنزيد فيها كنبالغ بزاف. المبالغة للإثارة لإثارة الانتباه. ها حنا نعطيو دي زيكزامبل باش غتفهموا. باغ اكزومبل فاش كنقول جو مور دو فاتيغ، جو مور دو فاتيغ كنموت بالعيا. دونك هنايا راه عندنا مبالغة سي اون هيبربول. دونك كنستعملوها في الدارجة كنموت بالعيا كنموت بالجوع ايتترا. دونك هنايا سو سون دي هيبربول. Donc, je meurs de fatigue, c'est une hyperbole. C'est de المبالغة. Deuxième phrase, il sautait de joie et de bonheur. كيقفز من الفرح. Donc, أنا parfois شي واحد ما كيقولش كيقفز، ولكن باش نبالغوا في التعبير على الفرحة ديالو كنقولوا il sautait de joie et de bonheur. Sur la place, il y avait une mer de tête. في الساحة, il y avait une mer de tête. واحد البحر ديال الرؤوس. هنايا ما يمكنش يكون عندي بلاصه فيها بحر ديال الرؤوس لان البحر شي حاجه شاسعه. دونك هنايا عندنا واحد ليبربول واحد مبالغه باش نوصلوا للمتلقي ان كاين بزاف ديال الناس. Quatrième phrase, j'ai des millions de problèmes qui me tournent en tête.
فاش كيقول شي واحد عندي مليون مشكله ولا 1000 مشكله كدور لي في الراس ديالي هنايا. بيرسون، ما يمكنش شي واحد يكون عنده دي مليون دو بروبليم، ملايين ديال المشاكل. مي هنايا سي اون، كوم نو افون دي، سي اون hyperbole. دونك حنا شفنا اليوم 4 ديال لي فيغور دو ستيل اللي هما لا كومباريزون، لا ميتافور، لا بيرسونيفيكاسيون اي l'hyperbole. فيديو اخر غنشوفوا d'autres figures de style وغنشوفوا des exercices pour bien maîtriser هاد les figures de style. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.